السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو des concepts liés à la GPEC. La GPEC هي la gestion prévisionnelle des emplois et des compétences. هادشي هذا دخل في les fonctions ديال السيرفيس ديال الressources humains. Les activités ديال gestion des ressources humains داخلة فيها la gestion prévisionnelle des emplois et des compétences. La gestion prévisionnelle des emplois et des compétences هي واحد la manière de gérer de gérer les effectifs de l'entreprise, de gérer le personnel de l'entreprise d'une manière prévisionnelle. يعني بحال كنقولوا كنستابقوا الأحداث، يعني كنديروا une gestion des plans prévisionnels ديك les emplois اللي عندنا و les compétences اللي عندنا واللي عاد غادي يدخلوا يعني l'entreprise. يعني كنديروا واحد النظرة استباقية، واحد لو بلان اللي قبل يعني اللي غنخدموا عليه من بعد، اللي غيكون فيه يعني اي حاجه كتعلق باللو بيرسونيل، يعني الريكروتمون ديال البيرسونيل، فورماسيون ديالهم، اي حاجه يعني كتعلق باللو بيرسونيل. دابا في هاد لي شابيتر هذا ما غنشوفوش لو جي بي او سي، بحق غنشوفو دي كونسيبت ليا على جي بي او سي. هاد الشابيتر كيتعتبر يعني كانتروداكسيون لا جيستيون بريفيزيونيل دي زامبلوا اي دي كومبيتونس. غنشوفو يعني دي كونسيبت اللي هما ضروريين باش نقدروا نفهموا هاد لا جيستيون بريفيزيونيل دي زامبلوا اي دي كومبيتونس. اول حاجه عندنا لا نوسيون ديال الكومبيتونس ريكيز. شنو هي لا كومبيتونس ريكيز؟ لي كومبيتونس ريكيز سون لي كومبيتونس associées à un emploi et dont l'entreprise estime qu'il est indispensable à un certain niveau pour une personne occupant l'emploi. يعني الكومبيتونس ريكيز هما ديك لي كومبيتونس اللي ضروري واحد البيرسون اللي يخدم في واحد لامبلوا خصو يكونوا فيه ديك لي كومبيتونس. بحال مثلا لي كومبيتونس كومبورتمونطال، مثلا واحد الشخص اللي غيخدم مثلا في واحد لو بوست مثلا دان كونطابل خصو يكون سيريوس، خصو يكون بونكتويل، خصو يكون فيه بزاف لي كومبيتونس، خصو يكون مثلا عنده ان باك بلس 5، خصو مثلا يكون عنده une expérience minimum 5 ans مثلا. بحال هكا هادوما هما لي كومبيتونس ريكيز، يعني داكشي اللي ضروري، ديك لي كومبيتونس اللي ضروري خصهم يكونوا يتوفروا في هذاك الشخص اللي غيخدم في ديك لومبلوا، ديك لو بوست. لي كومبيتونس اكيز هما لي كومبيتونس réelles, هما لي كومبيتونس maîtrisées par un salarié qui fait l'objet de perfectionnement. Les compétences acquises appartiennent à un individu. Les compétences acquises هما les compétences اللي déjà عند un individu عنده، يعني واحد l'individu مثلا واحد الشخص اللي باغي يدفع لواحد poste de travail هو déjà يعني هو واحد الشخص اللي سيريو، واحد الشخص اللي بونكتويل، واحد الشخص مثلا اللي عنده ان نيفو ديال القرايه، واحد ديبلوم معين. هذا كاملين دي كومبيتونس اكيز، يعني ديجا عنده. لي كومبيتونس ريكيز هما لي كومبيتونس اللي خاص يكونوا عنده، الا ما كانوش عنده خاص يخدم عليهم ويكونوا عنده. لي كومبيتونس اكيز هما لي كومبيتونس اللي ديجا هذاك الشخص عنده. هذا هو الفرق بيناتهم. لي savoir هما l'ensemble des connaissances théoriques et pratiques. savoir هما ديك المعلومات، لي connaissances théoriques و لي connaissances pratiques اللي عند الشخص. يعني connaissances théoriques يعني ما له علاقة بالقراية، أي حاجة تيوريك قريناها في المدرسة ولا قريناها في اليونيفرسيتي هادو كيتسموا دي كونيسونس تيوريك. هاد السافوار فيه ثلاثة لي نوسيون اللي كيختلطوا، هاد سافوار فير، سافوار اتر و سافوار اجير. هادو خصنا يعني نميزو بيناتهم، حيتاش بعض المرات يعني في لي زيكزامان كيعطيونا مثلا بزاف ديال لي سافوار بحال هكا، وكيقولك يعني انك ترتبهم واش سافوار فير ولا سافوار اتر ولا سافوار اجير، يعني تحط كل حاجه في البلاصه اللي كتناسبها. اول حاجه سافوار فير. شنو سافوار فير؟ سافوار فير هي الميز en œuvre d'un savoir et d'une habilité pratique maîtrisée dans une réalisation spécifique. mais savoir faire هو الميز en œuvre، يعني شي حاجه كنعرفو نديروها براتيكمون، يعني كنعرفو كنميتريزيوها، كنعرفو نبراتيكيوها. يعني شي كومبيتونس هي واحد لا كومبيتونس براتيك qui est maîtrisée dans la réalisation spécifique. يعني مثلا شي مثلا درنا فشي ستاج، يعني مثلا خدمنا بواحد اللوجيسيال معين، مثلا ستاج كونطابيليتي، ميتريزينا الخدمه بديك ستاج كونطابيليتي. هذيك لا ميتريز
la maîtrise de travail par le logiciel stage comptabilité كتعتبر un savoir-faire. أي حاجة درناها مثلا pendant un stage راه كتعتبر un savoir-faire. من بعد عندنا le savoir-être. Le savoir-être هما les compétences, les comportements et les attitudes dans une situation donnée. savoir-être يعني داكشي اللي عنده علاقة بالcomportement, داكشي اللي عنده علاقة بالتصرفات ديال الانسان. يعني مثلا واش مثلا اذا تحطيتي فشي سيتوياسيون واش تقدر تجيري ديك لا سيتوياسيون ولا لا. يعني مثلا لا ريسبونسابيلتي، مثلا القدره على حل المشاكل في لي زيكيب، القدره على الخدمه في ان ايكيب. اي حاجه عندها علاقه بالكومبورتمون راه كتسمى سافوار اتر. لي زاتيتود يعني التصرفات دون اون سيتوياسيون دوني. هنا هادو هما لي كونيسونس كومبورتمونطال. يعني اي حاجه عندنا كنعرفو يعني نهضرو اون بوبليك، كنعرفو يعني يعني نحلو ديال المشاكل اللي كيكونوا يعني بين الاشخاص يعني اللي يقدروا يكونوا داخل لونتربريز. هادشي كامل هذا كتعتبر دي كومبورتمون et des attitudes dans la réalisation d'une situation donnée. Savoir agir, c'est le savoir d'innover, de faire face à la complexité des situations. Savoir agir, c'est le savoir d'innover. يعني savoir agir نعرفو يعني أننا نبتكرو الابتكار. de faire face à la complexité des situations. يعني إلا تحطينا فشي سيتوياسيون صعيبة نقدرو نبتكرو حلول باش أننا نخرجو من هاديك السيتوياسيون. يعني نعرفو نتصرفو في هاديك السيتوياسيون. هنايا لي كومبورتمون يعني داكشي اللي أصلا الصفات اللي فينا كنعرفو يعني نهضرو اون بوبليك، كنعرفو يعني مثلا حنا بونكتويل ريسبونسابل. هاداكشي كامل كيدخل في الإطار ديال لي كومبورتمون. سافوار اتر. اما سافوار اجير هو اننا نعرفو نخرجو من المشكلات، نحلو المشكلات. الا تحطينا فشي وضعيه صعيبه نقدرو نخرجو من هذيك الوضعيه الصعيبه يعني ونبتكرو حلول باش نخرجو من ديك الوضعيه. هذا هو سافوار اجير. من بعد عندنا لي كومبيتونس سبيسيفيك. Les compétences spécifiques et le savoir-faire technique directement utilisable dans un emploi. الكومبيتونس سبيسيفيك يعني هما واحد لي كومبيتونس اللي غنحتاجوهم غير فواحد لو ميتي. مثلا لو droit de travail pour un juriste. واحد الشخص اللي غيخدم مثلا محامي من بين لي كومبيتونس سبيسيفيك اللي خصو ضروري يكون عارفهم هو لو droit de travail. خصو يكون ميتريز il doit maîtriser le droit de travail. يعني هذا هما لي كومبيتونس سبيسيفيك، يعني كومبيتونس كيكونوا خاصين بواحد المجال. يعني بحال مثلا لو droit de travail ما غنستعملوه من غير المجال دو travail، راه مكاينش، ما غنحتاجوهش مثلا في الطب ولا غنحتاجوه فشي مجال اخر. لو droit de travail كتحتاج بالنسبه لاي شخص خدام يعني في الدومين ديال القانون. من بعد بالنسبه لي كومبيتونس ترانسفيرسال هما يعني ديك المهارات اللي عندها علاقه بلو كومبورتمون. يعني الواحد ديك لي كومبورتمون يعني اللي كيدير الواحد هما ديك لو كومبيتونس ترانسفيرسال. يعني بحال مثلا لا دبلوماتي، لي كوت ديال كومبيتونس دو بارلي مثلا دو بارلي اون بوبليك. هادشي كامل كيعتبر لي كومبيتونس ترانسفيرسال. يعني نقدروا نقولوا هما دي سافوار اتر. نقدروا نقولوا هما دي سافوار اتر من هاد لي كومبيتونس ترانسفيرسال. Un emploi civil. Un emploi civil, c'est un emploi futur exprimant un choix de l'entreprise sur les évolutions souhaitables. Un emploi civil هو واحد l'emploi futur. يعني واحد l'emploi مثلا واحد l'emploi اللي ما كاينش دابا في l'entreprise، ولكن مثلا حيتاش لو بروغري تكنيك مثلا فرض علينا هذاك l'emploi، راه من بعد غنضطروا اننا نكريو هذاك l'emploi في وسط l'entreprise باش نواكبوا يعني ديك لو بروغري تكنيك. مثلا واحد لا ماشين ما كناش كنخدموا بها في مره واحتاجنا اننا نخدموا بها، يعني خاص واحد لو بوست، خاص شي حد يكون مكلف يعني بديك مثلا ديك لا ماشين يكون يعني خدام فيها. هذا راه ان امبلوا فيتور، يعني واحد الخدمه اللي ما كايناش في لونتربريز دابا، ولكن من بعد غتكون l'emploi clé. C'est un emploi type ayant pour l'entreprise une importance cruciale. l'emploi clé هو واحد l'emploi اللي عنده واحد l'importance cruciale. l'importance
يعني واحد لومبلوا اللي مهم داخل لونتربريز بحال تقول هو لو كلي دو ريوسيت دو لونتربريز، هو باش هو اللي كتعتمد على لونتربريز يعني باش تنجح في هذاك الدومين مثلا. Emploi sensible. Un emploi sensible, c'est un emploi type pouvant être modifié en raison de transformations prévues, مثلا l'automatisation ou informatisation des travaux manuels. ان امبلوا سنسيبل هو واحد الامبلوا اللي حساس، يعني في اي وقت نقدروا نحيدوه يعني من لونتربريز، نقدروا نبدلوه ولا نقدروا كاع نحيدوه من لونتربريز. علاش؟ حيت ما كناش مثلا محتاجين فيه اولا طراو شي تحولات على لونتربريز ولا الطريقه باش خدامه باش يعني خاصنا نحيدو هذاك لومبلوا بحال لوطوماتيزاسيون ولا انفورماتيزاسيون دو طرافو مانيوال، بحال مثلا ملي كتعوض لا ماشين كتعوض اليد العامله، هذاك راه كيتسمى ديك الشخص اللي عوضت يعني لو بوست اللي كان خدام فيه راه كيتسمى امبلوا سنسيبل، يعني في اي وقت يقدر يعني نعوضو نحيدوه اولا كاع نموديفيو نبدلو يعني هذاك لومبلوا. من بعد عندنا l'employabilité. شنو كنعنيو بل'employabilité؟ L'employabilité c'est la capacité d'un salarié à conserver ou obtenir un emploi dans sa fonction ou dans une autre fonction à son niveau hiérarchique. L'employabilité هي القدرة ديال السالاري على أنه كما قلنا هي القدرة ديال لو سالاري على أنه يكونسيرفي لومبلوا ديالو، يعني أنه يحتفظ باللومبلوا ديالو dans sa fonction ou dans une autre fonction à son niveau hiérarchique، يعني إما يعني يحتفظ على لو travail ديالو الخدمة ديالو أولا يبدل هذاك لومبلوا ديالو سوا في ديك لا فونكسيون نيت اللي كان خدام فيها ولا في واحد اون اوتر فونكسيون. هذه هي لومبلويابيليتي، يعني هي بحال نقدروا نقولوا ديك لا فليكسيبيليتي ديال السالاري، يعني انه فيما حطيتيه يقدر يخدم، فيما حطيتيه يقدر يجبر ان امبلوا يخدم. اخر حاجه عندنا هي لا جيستيون بريفيزيونيل دي امبلوا اي دي كومبيتونس اللي هضرنا عليها في الاول اللي هي الاساس ديال هادشي كامل، وهاد يعني هاد لي نوسيون اللي هضرنا عليهم كاملين عندهم علاقه بلا جيستيون بريفيزيونيل دي امبلوا اي دي كومبيتونس. دابا غنعرفوا يعني شنو هي لا ديفينيسيون ديالها. Il consiste à identifier les écarts actuels ou potentiels entre besoins et ressources، يعني كتمكننا أننا يعني نعرفوا les écarts la différence ما بين actuel ou potentiel entre les besoins et les ressources، ما بين les besoins يعني les besoins de l'entreprise، يعني الاحتياجات de l'entreprise اللي هي العاملة، et les ressources يعني ديك الموارد اللي عندها collectivement et individuellement et à mettre en œuvre les actions appropriées، وأنها دير يعني أن بحال كنعرفوا يعني استعمال لا جيستيون بريفيزيونيل دي امبلوا اي دي كومبيتونس كيمكننا نعرفوا لي بيزوان اللي عند لونتربريز، لي بيزوان اون افيكتيف، لي بيزوان مثلا اون كادر، مثلا محتاجة لي كادر مثلا لونتربريز، محتاجة لي زوفريي اللي يخدموا لها في شي خدمة، مثلا محتاجة تحيد شي خدامي وتزيد وحدين اخرين تكونبلاصي شي خدامي، اي حاجه بحال هكا راه كتسمى دي بيزوان دو لونتربريز. ولي ريسورس اللي عندها يعني الموارد اللي عندها تحدد الفرق ما بين هاد الجوج، على ديك الاساس انها دير دي زاكسيون ابروبري، يعني انها دير دي زاكسيون باش تكوريجي هذاك لا ديفيرونس بين لي بيزوان ولي ريسورس. هاد لي زاكسيون ابروبري هما لي زاكتيفيتي ديال الجي ار اش، هما لو ريكروتمون، الموبيليتي، يعني اما الا كان عندها بيزوان يمكن دير لو ريكروتمون، يمكن دير الموبيليتي يعني تحول واحد الشخص داخل لونتربريز من واحد النيفو مثلا انفيريور لواحد النيفو سوبيريور، يعني هذا كدير له الموبيليتي، اولا تحولوا من ديك لونتربريز هذيك نيت لواحد لونتربريز اخرى، مثلا واحد الفرع عندها فشي مدينه اخرى محتاج لهذاك الشخص هذاك، اولا الفورماسيون يعني دير لهم الديفلوبمون، تجيب لهم دي فورماتور باش يفورميوهم مثلا في واحد لو دومين مثلا ولا شي حاجه اللي محتاجها لونتربريز اللي غتخدم بها من بعد، شونجمون دورغانيزاسيون pour combler ces écarts. يعني الاساس في هاد لا جيستيون بريفيزيون دي امبلوا اي دي كومبيتونس هما دائما يعني ما يكونش عندنا لي بوست اللي خاويين، دائما لونتربريز تعمر ديك لي بوست اللي خاويين، ولي بوست اللي ما محتاجاش فيهم ما عندهاش يعني تحيدهم. هذا هي الخدمه ديال اللي كديرها، يعني هادشي فاش كنحتاجو لا جيستيون بريفيزيونيل دي امبلوا اي دي كومبيتونس.
المهم هادشي اللي كيتعلق بهاد لي شابيتر هدايا، كنتمنى تكونوا فهمتوه ان شاء الله، وشكرا.